حبيباتي، j'espère que vous allez bien ومرحبا بكم في la chaîne تاعنا، معكم شيرو. Alors اليوم حبيت نهضر لكم على الموضوع تاع les parfums parce que هي حاجة بزاف بزاف اساسيه. على بالي بلي بزاف نتوما دروك كي نحبوا نشرو بارفان نحطوا فيهم budget يكون شوية قليل، ولازم هذوك les parfums يكونوا sexy بزاف ويكونوا شابين اللي ينفعونا surtout في هذيك الليلة الاولى اللي هي تاع ليلة الدخله. sinon الاشهر الاولى ولا شهر العسل ولا لازم دائما تكون عندك واحد ال parfum spécial تكوني تستخدميها لهذوك الليالي. Alors حبيت اليوم نهضر لكم على les parfums تاع المشتى اللي راهم دارجين دروك بالاسعار تاعهم، وجبت لكم واحد ال bon plan اللي تقدروا تشرو من عندهم شحال من بارفان ويعطوكم واحد الزوج ولا هكا cadeau، ولا يبعثوا لكم من عندهم كيما هكا des cadeaux كي تشرو عليهم بزاف. راح نخليكم الصفحة تاعهم دائما كالعادة نشاركها معكم. Alors حبيباتي، قبل ما نفوتوا les détails حبيت نقول لكم اذا اول مرة راكم تشوفوا لي في القناة تاعي ما تنساوش انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد، وما تبخلوش عليا حبيباتي بال like لان ال like تاعكم هو اللي يحفزني اكثر على انني نحط. Alors بالنسبة لليوم حبيت نهضر على les parfums اللي راهم دارجين في فصل تاع المشتى. خليكم منا الصفحة اللي تقدروا كامل تشرو من عندهم les parfums، وراح نوريكم كامل les parfums اللي انا كنت ديتهم، يعني على حسب بعد ما سقسيتهم parce que انا كنت بحثت ولكن كانت عندي واحد الاخطاء، c'est que واحد les parfums كان هذوك ماشي des parfums قاصحين ويستخدموهم في الصيف ماشي في المشتى. donc باش ما توقعوش في الغلطة تاعي حبيت نهضر لكم على les parfums اللي تشروهم فقط في الشتاء وتقدروا تستخدموهم حتى من للربيع. اما les parfums تاع الصيف راح يكونوا غير بوحدهم، ندير لكم عليهم فيديو تفصيلي. donc بالنسبة لاول بارفان اللي عجبتني بزاف بزاف والريحه تاعها يعني طيرت لي عقلي اللي هي Burberry، راح نخليها لكم من هنايا. كاين زوج تاع les parfums تاع ال Burberry، كاين اللي جاية شوية sucré وكاين اللي جاية شوية تاع فاكهة حوامض وكل شيء. نخليكم من الصور تاعها البنات. بالنسبة لهادو زوج تاع les parfums البنات même السعر تاعهم اصلا كامل les parfums اللي نقول لكم عليهم تقريبا دروك ما راحش dépasser بالنسبة للسعر تاعهم، ال prix تاعهم ما راحش ي dépasser 500 الف. تقدروا تلقاوهم عند هاد الصفحة، تشرو من عندها اي بارفان حبيتوها ولا عجبتكم تطلبوها من عندهم وهما يبعثوها لكم حتى لباب الدار parce que يديروا la livraison pour 58 ولاية حبيباتي. donc بالنسبة للبارفان تاع Burberry عجبتني بزاف، حبيت ندير غير بوحده اللي هي تاع الفاكهة parce que انا يعجبوني بزاف هذوك اللي يكونوا شوية حامضين ماشي sucré بزاف. نحب même les parfums اللي يكون فيهم العود واللي يكون فيهم ال vanille، يكون الريحة تاعهم ماشي كيما المسك، ماشي يعني تقريبا كيما المسك، ولكن الريحة تاعهم تكون شوية فاتحة على المسك ماشي قاصحة على النيف، فهمتوني؟ parce que اللي راهم يستخدموا المسك ولا على بالهم باللي المسك اذا كثرتي منه ولا شوية يضرك راسك، parce que انا عندي شوية حساسية منه. donc هادو les parfums عجبوني بزاف. كاين هذه Burberry انا قلت لكم عليها. اما ال deuxième نحكي لكم عليها اللي هي Lady Sexy. oui حبيبتي، هاد البارفان بزاف بزاف ضربت tendance هاد المرة ورجت بزاف بنات شراوها، كاين اللي عجبتهم وكاين ما عجبتهمش parce que les parfums يقعدوا على حسب نسيه واش تحبي، يعني كل وحده واش تبغي في ال goût كلش. mais انا عجبتني بالنسبة لهذه Lady Sexy، حبيت نخليها فقط لهذيك الليالي الاولى لهذاك الشهر تاع العسل وكلش. même كنت ديت واحدة اخرى اللي هي تاع Sexy Night، هذيك même ديتها من عنده حتى هذيك شابه بزاف بزاف، خليكم الصور تاعها منا والفيديو. و même حتى Yves Saint Laurent البنات شابه بزاف، تقدروا تستخدموها في المشتى، تقدروا تستخدموها في الربيع في الصيف، قال لي بلي ماشي يعني stable في فصل واحد ولا. Yves Saint Laurent شوية جاية غالية، ولكن بالنسبة Lady Sexy و Sexy Night هذوك البنات جاي الاسعار تاعهم تقريبا ما ي dépasser وش 500 الف. je sais pas Yves Saint Laurent شحال السعر تاعها، اذا لقيته ولا نخليه لكم منا. اما بالنسبة للبارفان الخامسة اللي عجبتني وحتى هي كتدات لي عقلي اللي هي Gentle Black، اللي جاي فيها شوية الريحة تاع ال lavender même ريحه تاع العود وجاية ماشي قاصحة، تقدري ديريها في le corps تاعك تقعد لك منا ل 24 ساعة، يعني على حسب انت شحال استخدمتيها. اكيد تستخدميها في المناطق تاع النبض، ودائما ديريها يعني في الاوقات تكوني مثلا لابسه فيهم هكا حاجة تكون شابه ولا. même البنات بالنسبة لهادو les parfums حاولوا انكم تفصلوهم، يعني ماشي البارفان اللي تي ديريها في الليل هي نفسها اللي تقعدي بها في النهار. حاولي انك ديري des parfums يكونوا spécial لهذوك الليالي الاولى تاع العرس تاعك تكوني لابسه les nuisettes. surtout اكدوا لي على الليالي الاولى ليلة الدخلة وهذاك الشهر الاول تاع شهر العسل، حاولوا انكم ديروا واحد les parfums اللي يقعدوا في الراس تاع الزوج تاعكم، فهمتوني؟ donc كي يشمهم يعقل على هذوك الليالي. c'est pour ça ما تستخدموهمش في النهار، يعني في النهار حاولي انك ديري بارفان ما تكونش شوية قاصحة، في الليل تقدري ديري بارفان تكون قاصحة. وعلى بالكم باللي الرجال يحبوا بزاف les parfums تاع ال vanille وتاع العود يكونوا شوية ماشي قاصحين. قاصحين. Alors جبت لكم هادو خمسة اللي قلت لكم عليهم، اللي هما Burberry، Lady Sexy، Sexy Night و Gentle Black، même Yves Saint Laurent. هادو خمسة البنات شابين بزاف بزاف. وكنت هدرت لكم المرة اللي فاتت على يارا، حتى هي واحد البارفان اللي عجبتني بزاف البنات، تقدروا تستخدموها في المناسبات. انا pour moi ما بانتليش باللي بارفان تاع واحدة عروسه تقدر تستخدمها في هذوك الليالي، ولا بانت لك شغل بارفان تاع مناسبات صراحه. Par rapport على السعر تاعها، يعني ما نقدرش نستخدمها انايا كل ليله. Mais par contre على هادو خمسة تاع les parfums اللي قلت لكم عليهم حبيباتي دروك، تقدروا تستخدموهم كل ليله. حاولي انك في الاشهر الاولى ما تكثريش les parfums بزاف، لازم تكون عندك برك بارفان واحدة تدوري بها شحال من مره، يعني تستخدميها شحال من مرة في هذوك الليالي، وواحدة اخرى تكوني تستخدميها فقط في النهار. يعني ما يكونش عندها budget ولا تقدر تشري زوج تاع les parfums اللي يكونوا غاليين تستخدمها، احسن ما انها تمشي تشري 10 تاع les parfums ولا مش عارفه شحال اللي يكون السعر تاعهم رخيص بصح ما يقعدولكش في ال corps وما تكونش الريحة تاعهم شابه. Alors في ال bon plan تاعنا اللي حبيت نهضر لكم عليه اليوم حبيباتي، اللي هو في هذا الانستغرام، هذه الصفحة تقدروا تكوموندوا عليها اي بارفان نتوما عجبتكم، و même les prix تاعهم شابين بزاف و raisonnables، راهم في متناول الجميع. راح تقدروا تدخلوا للصفحه وتشوفوا. اما بالنسبة les parfums الاخرين حبيباتي، حبيت نهضر لكم عليهم اللي تقدروا انكم ما تشروهمش كعرايس، اللي هي يارا، parce que ال budget تاعها جاي شوية غالي كما قلت لكم، خاصوها فقط المناسبات كي تكوني رايحة معروضة ولا في يعني مناسبة تكون كبيرة ولا عندك عرس ولا كيما هكا. اما الاخرى اللي هي تاع هذيك تاع فخر اللطافه، حتى هذيك البنات بالنسبة ليا انا ماشي بارفان تاع وحده عروسه اللي تقدر تستخدمها في هذوك الليالي. Par contre على Yves Saint Laurent وعلى شانيل وعلى ديور، هادو كامل des parfums صح غاليين بزاف بزاف، mais تقدري تستخدميهم في هذوك الليالي، يعني تحسي فيهم واحد اللمسة شوية رومانسيه، على عكس هذوك تاع يارا وكل شيء. هذوك فيهم هذوك اللي يكون فيهم المسك ما نحسهمش انا رومانسيين صراحه. باش ما نكذبش عليكم، انا اصلا مانيش من عشاق مسك الطهارة بزاف، مانيش من عشاق العود والمسك وهذوك الصوالح، parce que شوية يضروني في راسي كي نكثر منهم. نحب les parfums يكونوا sucrés ولا les parfums اللي تكون فيهم كيما الريحة تاع الورد، les parfums اللي يكونوا شوية هكا حامضين كيما الريحة تاع ال vanille. ما عنديش تعلق بزاف بال vanille، mais على بالكم باللي الرجال يحبوا بزاف هادو الروايح تاع ال vanille. C'est pour ça لازم دائما يكون عندك في ال sac تاعك ولا في trousse تاع جهازك حبيبتي تكون عندك واحدة ريحه تاع ال vanille، parce que الرجال يحمقوا عليها بزاف. Alors كان هذا هو بالنسبة les parfums اللي حبيت نشاركهم معكم. كما قلت لكم انا كنت كومونديت هادو خمسة Yves Saint Laurent، كومونديت même بالنسبة Lady Sexy و Gentle Black، وكنت كومونديت ثاني تاع Sexy Night، وكومونديت واحدة اخرى je ne sais pas شهي، راح نخليكم من الصورة تاعها. وكاين les parfums تاع زارا، حتى انا بالنسبة ليا زارا ما يبانوليش باللي رومانسيين. Les parfums تاعهم نحسهم برك des parfums تاع par exemple تكوني خارجه هكا ولا تلبسي لك ensemble ولا costume يكون شباب ولا تقدري ديري ليه هذيك البارفان تاع زارا. اما باش تستخدميها لي مع les nuisettes ولا ما بانت لي صراحه. كما قلت لكم لازم les parfums تاع هذوك الليالي الرومانسية لازم تكون بارفان محدده، ماشي غير اللي جات، ولازم تستخدميها تقريبا كل ليلة وماشي في النهار. Alors حبيباتي، كان هذا هو بالنسبة للفيديو اللي حبيت نفصل لكم فيه على les parfums، parce que بزاف اللي طلبوني انني نهضر لهم على les parfums تاع المشتى و les parfums تاع الربيع. كما قلت لكم كاين كل فصل وعنده des parfums spéciaux، mais par contre على Yves Saint Laurent قالوا لي باللي تقدري تستخدميها في كل فصل كيما تاع يارا، même هادوك ما قلت لكم هادوك بالنسبة ليا تاع مناسبات ماشي تاع الليالي تاع وحده مثلا عروسه تقدري تستخدمهم في هادوك الليالي ولا. كاين بالنسبة لمسك الطهارة، حتى هذه الصفحة تبيعه وشكروه لي، mais انا صراحة ما سيتاش باش نقول لكم عليه est-ce que صح اصلي ولا لا، parce que مسك الطهارة الاصلي صراحة البنات لازم لك تكومونديه من برا. انا parce que كان يجيني من دبي مسك الطهارة، كان الزوج كيجي من دبي كان دائما يجيبها لي معاه. من الريحة تاعه يعني كي تدخلي عند المحل تشمي باللي الريحة تاع مسك الطهارة راهي كاينه. هما دايرين محلات spécial مسك الطهارة وللعود والهادو، ما يخلطوهمش مع les parfums الاخرين. Je ne sais pas يعني الى اصليين ولا لا، parce que قالوا لي بلي هذاك مسك الطهارة يتباع في الجزائر راهم يجيبوه من فرنسا، و je sais pas اذا صح ولا لا. واكيد البنات الا حبيتوا نهضر على اي حاجة ولا كالعادة ما تنسوش انكم تخلوها لي تحت في التعليق. Alors كان هذا هو الفيديو تاع اليوم اللي حبيت نهضر لكم فيه على les parfums اللي يكونوا سكسي. المرة الجاية راح نزيد نهضر لكم على واحد العفايس بزاف راح يفيدوكم باش ما توقعوش في نفس الاخطاء تاعي، parce que انا كاي وحده عادية ارتكبت واحد الغلطات وندمت على واحد العفايس بزاف بانت لي فيهم باللي راني نخسر فيهم دراهمي وكل شيء. Donc c'est pour ça البنات حبيت نهضر لكم على واحد ال plan شباب بزاف بزاف اللي يحبوا. يحبوا الجانب تاع المجوهرات، الجانب تاع الذهب وهادو العفايس اللي يحبوا يديروهم. Donc في الفيديو الجاي ان شاء الله راح نحكي لكم عليها بالتفصيل. Alors حبيباتي، كان هذا هو تقريبا الفيديو تاع اليوم، و j'espère ان شاء الله يكون عجبكم بزاف. اذا حبيتوا نهضر على اي حاجة كالعادة خلوها لي تحت في التعليقات. نحبكم بزاف، ودروك ما عليا غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم ومع السلامه، يلا bye.